شيرات، السلام عليكم. كي راكم دايرين؟ ان شاء الله راكم بخير وبصحه جيدة. كل وحده راهي تشوف في هذا الفيديو، نتمنى ان شاء الله ديروا لي j'aime وتخلوا لي commentaire كيما نتوما شابين. ربي يفرحكم ان شاء الله اجمعين. البنات، اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم تحلية. التحلية هذه بزاف سهلة، وتحليه هذه تاع زمان بكري كنا نديروها. سهلة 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 بالبزاف البنات، ما فيهاش مقادير بزاف. اش غادي نحتاجو بلا ما نطول؟ عندي البسكوي هذا صامت البنات تاع قهوة الصباح، هذا كما راكم تشوفوا فيه، يعني هذا ما فيش السكر بزاف كما راكم تشوفوا. عندي flan بذوق ال fraise هنايا، هذا flan فيه 100 غرام. انا غادي ندير غير sachet واحدة برك البنات تاع 50 غرام كما راكم تلاحظوا. عندي البنات، سمحوا لي، عندي la vanille هنايا، عندي la vanille liquide. هنايا اللي عندها la vanille sachet ولا la vanille تاع الميزان كيما تبغوا. عندي la maïzena البنات، وعندي هاد les bols صغار كيما راكم تشوفوا فيهم، انا ندير فيهم. donc لا بغيتو ديروا في plat كبير ديروا، الا عندكم هاد les bols ديروا فيهم تاني. وعندي نص لتر تاع حليب. البنات، كملوا معنا الفيديو باش تشوفوا طريقه التحضير. الى البنات، قلت لكم نص لتر تاع حليب كيما راكم تشوفوا فيها. اش غادي نديروا؟ غادي نديرو غير مغرف برك وحده تاع السكر، parce que ال flan تاعنا ماهوش حلو بزاف، وما تكثروش تاني سكر. اللي بغات ما ديرش السكر كاع نهائيا ما ديرش. غادي نحتاجو قلت لكم وحده flan هنايا كما راكم تشوفوا تاع fraise. هنايا ال flan الذوق اللي تبغوه ديروه البنات، ماشي شرط ديرو تاع fraise. هاهي. وغادي نحتاج زوج مغارف، شوفوا زوج مغارف كيما هكا ونص تاع la maïzena ولا نشاء الذرة. يا الشيرات كيما راكم تشوفوا. donc هنايا غادي نخلطو بارد في بارد كاع الصوالح هادو، وغادي نديروهم فوق النار. البنات، تبعوا معايا. هاهي الشيرات كيما راكم تشوفوا، غادي نقص النار شوية متوسطه، غادي نخليها فوق النار البنات مع التحريك المستمر، يعني حتى يتقال الخليط وتولي على شكل كريمة، ونعاود نولي معاكم. راني عاودت وليت شيرات، قبل طفيت على النار parce que علاه البنات؟ غادي ندير البسكوي هو الاول. ها هو كيما قلت لكم غادي نشمخه. هنايا عندي شوية قهوة ودرت فيها شوية تاع السكر. غادي هذا نفتح، ماشي فتح يعني البنات، غير هكا دوك تشوف هي كيما هكا البنات. خليه حتى يطرالنا ونعاودو ندخلوه نديروه هنايا البنات كما راكم تشوفوا. هنايا هذه الطبقة تبغوا ترحوا البسكويت، تبغوا تخلوه كيما هكا طرف، انا من الاحسن نديروه هكا باش يجي بنين. هايلا كيما راكم تشوفوا. يعني كل bol ديروا فيه حبه تاع بسكويت. هذه هي هكا نشمخوه باش يطرى البنات. هايلا كيما راكم تشوفوا. راح نكمل ندير كاع في les bols ونعاود نولي. على الشيرات بعد ما عقدت شوفوا كي ولات، شوفوا ولات على شكل une crème. غادي شوفوا طحشين ندير البنات، غادي ندير la vanille. هنايا اللي ما عندهاش la vanille ما ديرش ياك البنات، parce que la vanille ماشي ضرورية لانه ال flan وحده منكه. هاي voilà نديرو شوية تاع la vanille برك، la vanille liquide هذه بزاف مليحة البنات اللي تشروها، خاصة في الحلويات و les desserts وكاع. راح نفرغهم في les bols البنات ومن بعد نعاود نولي لكم. هاهي لا تحلية تاعنا الشيرات. شوفوا بعد ما كملتها، هاهي لا طبقه تاع البسكوي والطبقة تاع التحلية تاعنا. شوفوا عندي شوية تاع عنب بغيت نزوق به. l'essentiel البنات، يعني التزيين يبقى اختياري، ديروا شا تبغوا. غادي نكمل نزين البنات، ندخلها واحد ساعتين هكا ولا ثلاثة حتى تجمد مليح مليح وتبرد، parce que رانا في فصل الصيف نقدموها باردة. ايوا نعاود نولي لكم. شوفوا الشكل النهائي تاعها ونشوفوها كي جات. هاي التحلية تاعنا وجدت البنات، وجدت. شحال جات شابه التحلية تاعنا، تهبل. جات روعه، جات تهبل. شوفوا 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 شوفوا. سيوها سيوها البنات، والله ما طراطوهاش، جات بزاف بنينه، جات واحد ال goût ما تامنوش عقلكم، surtout كي درتها بالعنب جات روعه. كيما راكم تشوفوا هذاك البسكويت تاعنا راه مشمخ. الى عجبتكم الوصفة ما تنساوش البنات ديروا لي غير j'aime برك، وتهلاو في رواحكم في فيديو قادم ان شاء الله.